بسم الله الرحمن الرحيم إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من ويسقون فيها
ويطوف عليهم ولدان إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. ما شاء الله، اللهم زد وزد. الله ما شاء الله، ما شاء الله، أحسنت. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. مضطر عليك. إنا لقد نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. مضطر عليك. الشيخ ما شاء الله، الله أكبر، أحسنت. الله أكبر، الله أكبر، ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة إن
خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم